السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. فيما يخص الفيديو اللي درتو قبيل وهدرت فيه على صفار البيض، وقلت راهو مهم جدا للجسم وللاعب كمال رياضة اجسام. خليونا من الشائعات الاساطير القديمة هذه، كول الابيض برك والاصفر موش مليح. ومنا هذوك الجماعة اللي ما ياكلوش صفار البيض، الجماعة les athlètes اللي يستعملوا الهرمونات، خاطرش الهرمونات تطلع نسبه الكوليسترول في الدم، c'est pour ça ما ياكلوش صفار البيض، خاطرش صفار البيض يطلع نسبه الكوليسترول. هذوك الجماعة اللي يديروا الهرمونات يستغناو عليه ويستغناو على اي غذاء اللي يطلع نسبه الكوليسترول في الدم، puisque الهرمونات اصلا يطلعوا نسبه تاع الكوليسترول في الدم، ولهذا ما يستعملوش. بصح انت خويا راك طبيعي، راك naturel، ما تستعملش الهرمونات، تستعمل غير مكملات غذائية، ولهذا ننصحك به تاكل صفار البيض. قلنا في كل 3 بيضات تاكل صفار، وبيض البيض كما قلت لكم كل واحد والامكانيات تاعو المادية، تقدر تاكل 30 بيضة كما نقولوا بلاكا في النهار كول، خاطرش بيض البيض راهو يزيد في الحجم تاع العضلة وما يزيدش في الوزن، تسمى راح يفيدك. وصفار البيض في كل 3 بيضات كل صفار، هذه هي. ولا عود تستعمل خويا هرمونات ولا dopage، ما تاكلش صفار بيض، خاطركش الهرمونات اصلا يطلعوا نسبه الكوليسترول في الجسم او في الدم، وصفار البيض يطلع شوية نسبه الكوليسترول، ولهذا تقدر تستغنى عليه وتستغنى على اي غذاء اللي يطلع الكوليسترول. هذه هي، ان شاء الله تكون المعلومة لحقت. هاكم تشوفوا انا ندير الشيء اللي نقدر عليه، puisque قبل كي درت فيديو هدرت على صفار البيض دز لي واحد مزلنا في الهضرة هذه تاع لي، انا ما شتيش الهضرة هذه مرة تاع واحد ما يعرفش ما يهدرش. قبيل واحد قال لي الشيخ هدرت على صفار بيض، انا l'entraîneur تاعي قال لي كل blanc d'œuf برك، الصفار ما تاكلوش. قلت له بالك l'entraîneur تاعك راه professionnel ويعرف، قلت له est-ce que دير الهرمونات ولا ما ديرش؟ قال لي non ما نديرش. قلت له ما هذا l'entraîneur ثاني، قلت له بغل ما يعرفش كيما الاول كيما اللي هدرت لكم عليه. يعني سامحوني اليوم اني منفعل شوية، خطاك شلاك كاين جماعة خويا خاطيك ما تعرفش كيف تقول له صفار البيض ممنوع عليك، سقسيه قبل هاك ماكش قاري على الحوايج هذو. لا bon لا عاد يدير ال dopage ويبريباري بطولات ويدير هرمونات، كي تقول له صفار البيض ما تاكلوش عندك الحق باه ما يطلعلوش، ما تزيدش تطلع له نسبه الكوليسترول، خاطرش قلنا الهرمونات تطلع نسبه الكوليسترول في الدم. بصح الانسان انت سيد جديد débutant ويخدم naturel تقول له ما تاكلش صفار بيض، منين جبت المعلومة هذه؟ روح خويا كون روحك وتعلم ومن بعد نصح les athlètes تاوعك. والله لا هذا زعما entraîneur bon الاول والله ما درت عليه، قال لي واحد، بصح هذا قال لي l'entraîneur تاعي. يا جماعة خافوا ربي، اقراو وتكونوا. سيدي نظل نهدر لكم هذوك، مش كنهدر هكذا انني عالم في الرياضة هذه، non عندي خبره تاع 30 سنة ولا اكثر، والله انا مازلت الان نتعلم، ما فيهاش عيب، ما فيهاش عيب. انا كي تسقسيني حاجة ونعود ما نعرفهاش والله غنروح اللي اكثر مني. يعني هاك تشوف ها اني في تسماني يعني في ال vestiaire راح ندير douche، و tellement جاني ال message هذا قلقني وعلى بالي بلي كون ما ريبونديش على البلاصة من بعد ننساه، هاني رايح ندوش، قلت ريبوندي قبل ما ندوش. بصحتي الدوش وبصحتكم المعلومة. تحياتي، سلام.